السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما تتشوفوا اليوم ان شاء الله تحط لك واحد السيدة قالت لي وريني الخدمة ديال الهبطه ديال الجلابه كيفاش كتخدم ديال الطراسن، ماشي الزيكزاك غير الطراسن، واخا الصباط كنخدموا به الزيكزاك، ولكن هذه غير الخدمة ديال الطراسن البنات. وقلت نشاركها معكم كاملين البنات. كما تتشوفوا هنا جلابه خاوية البنات، ما فيهاش طرسان، غير الثوب بوحدو اللي راكب. كما تتشوفوا هنا البنات رانا غندوز داك الطرسان الاول، هما كيكونوا ثلاثة طراسن وانا غندوز غير هاد الطرسان، غندوز هنا من الوسط البنات. كما تتشوفوا اني راه جلابه كاين واحد الخياطة من الوسط، واخا ما كتكونش باينة، كنمشي غادية على داك الخياطة من الوسط ديال الخياطة، ما تكونش فوتة على الخياطة، لا خاصها تكون غادية من الوسط. هنا البنات كنتم غادي وكنفرق في الثوب، ما كنخليش الثوب في جهة اتجاه واحد، لا خصو يكون الثوب من هكا ومن هكا باش تم غادي الجلابه نبقى كتبان بحال البرشمان. انا البنات هنا قطعت الطرسان، هاد الخيط قطعته غير بيدي، هاد الطرسان قطعته غير هنا، هذا ما كيوصلش الوسطاني، اما كنوصلوه غير هنا، غنبداوه من الوسط بحال هكا وكنوصلوه للثوب وكنقطعوه. كما تتشوفوا هنا البنات كنتني هاد الثانية ديال الطرسان ملي كيبقى كنتنيها، وكنبدا نطوي واحد شوي وكنتم غادي بحال هكا كما تشوفوا هنايا، كنبقى غادية على الجنب ديال السفيفه. المهم يكونش الجنب ديال الطرسان، سمحوا لي، الجنب ديال الطرسان، ولكن الطرسان يكون ملاقي مع خوه، ما يكونش واحد الشق بيناتهم، لا خاصو يكونوا غاديين مقادين باش الجلابه ما يكونش فيها واحد الشق في ديك الهبطه ديال الجلابه البنات. كما تتشوفوا هنا شوف كيفاش كتبان، ما كاينش واحد الشق، لانك الطرسان على خوه ما كيتمش غادي مفروق على بعضياتهم، ما كيكونش واحد الشق، كيبقاو غاديين دايرين حدا بعضياتهم البنات. كما تتشوفوا هنا البنات هاد الطرسان الثاني اللي غادا به غندور به على الثوق، وغادي هذا هنا غندخل القب البنات. كما تتشوفوا كنبقى غادي على الجنب دابا ديال القب، هذا القب البنات حيت كندور بالدوره كاملة. هنا القب راه فيه سفيفه من الداخل البنات كما تتشوفوا، انا كنبقى غادي بحال هكا. دابا راه غادي غير بشوية واخا باش كيبان واضح. هذا دابا هنا الثوق البنات، خلت دابا البلاصة الثوق فين كاين. هذه السفيفه البنات. هنا البنات مني كنخدم نوصل الثوق لهاد البلايصه كتتفق، كنتم غادي نصف داك الطرسان باش ديك الهبطه تجي مقاده. شوفوا الشكل كيفاش كيجي، لانك ساهل البنات اللي بحال هكا ماشي صعيب، لان كيجيني ساهل. المهم في الخدمة ديالته كتجي ساهله. تتشوفوا حتى الصباط غادي محكمة فيه، لانك مع هاد الطراسن كيكونوا تحت الصباط ما كاينش صعوبة، كتبان لك راه هابطة كتم غادا مقاده. كما تشوفوا هنا كنوصل كنعاود نطوي ثاني واحد شوية ديال الثوب على سنتيم بحال هكا وكنخدم به. كما تشوفوا هنا بعد ما كملت البنات نتوما هنا الشكل ديالها كيفاش كيبان، ما كاين لا شق ولا حتى شي حاجة. كتبان لك الهبطه هنا واخا كتبان شوية بحال بعيدة. هنا البنات شوف كيفاش كتبان، حتى في الثوق كتبان مقاده، يعني ما كاينش داك الشوق ولا شي حاجة، كتبان راه مقاده البنات. هنا البنات كنوريكم هنا، نقرب لكم الكاميرا كيف تشوفوا في الهبطه كيفاش كتبان. شوفوا البنات هنا ما كاين لا شوق لا حتى شي حاجة، ما كاينش فرق بين الطرسان والطرسان، لان كيتموا غادي مصافين باش الهبطه كتبان مقاده، حيت ما فيها لا سفيفه لا حتى شي حاجة. حيت كاين بعض المرات كاين اللي كيدير سفيفه من الوسط وكيتم غادي على الطراسان مثلا من الجناب، هادو كنخدم.